الله الرحمن الرحيم. طبعا أنا أمام دونم ويا بيت في الرائدية قريب الجزيرة السياحية. هاي أنواع الحمضيات، النخل، هذا بيت ويا مسبح مو؟ اي بيت يعني شلون ما دار استراحة هيك. اي دار استراحة اي. يعني صالة غرفتين نوم فوق. هاي الحديقة مالتي اشوفه. هاي مال الطيور حيوانات. طاووس ما طاووس بي شو هذه. هاي المسبح من بس عندنا الباب مالته هذا. شوف المسبح هذا البيت بس عندنا ادرج اشوف المسبح. جوا المسبح. شوفوا ما شاء الله. هاي فوق مالته حلو. هذا مسمى منه. منظومة مع الماطورات مال المسبح. أنا ما أعرف سناية 10 قبل. هيك دار استراحة قد الشتاء يعني شلون. جهة تلفزيون. هاي المسناية مالته. شوف المسناية مالته. هاي قبل 10. ما شاء الله. لكن شط أحلى منك مو ذيك المنظر. اي. هاي قاعدة حياة هنا. هاي بيتها ما شاء الله. البيت مال دكتور احنا بنيناه. دكتور؟ اي ما شاء الله. وانت اسمه نفترض انك نشوفه بس ما يبيعه. فارغ حاليا؟ بنيناه هذا القاع اشتريناه وبنيناه. فارغ حاليا؟ حاليا فارغ. في مسبح واحد داخلي واحد خارجي. بناء ما شاء الله كلش حلو. لكن تركي بناء تركي. هذا هو جاب لكم الخرطة؟ احنا سوينا الخارطه مالتنا. انا اريد الديوان هو اللي يريد بناء هيك احنا نسويها. هذا الشيء هذا شوف. حتى الشادة موجود. ما طاوس وين؟ ما طاوس. ممكن يفتح لنا البيت. إذا فتحت ثلاث نوم وياك. ما فيها. لا غرفتين نوم فوق. هاي بيها صالة صحيات وفوق غرفتين وبيتون. البناء حديث كله مرمر داخل، مطبخ جاهز.